Hello guys, peace be upon you all. ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ النهارده هناخد at the clothes shop. at the clothes shop. at the clothes shop. at the clothes shop يعني ايه؟ يعني في محل الملابس. clothes shop. دلوقتي clothes shop لما باجي انطق كلمة على بعضها جمع بقول clothes shop. لكن لو عايزة انطق كلمة لبس واحد، انا هنا بنسب ان هو ده محل الملابس. لو عايزه اقول بقى لبس واحد يعني دي قطعه قماش او اللبس، بقول ايه؟ بشيل الاي اس دي وتسمها cloth. تمام. اوكي. at the cloth shop في شويه حاجات في المحل الملابس بنشوفها. دلوقتي هنتكلم عن لابسه purple glasses. يعني ايه؟ يعني نظارات بنفسجيه. purple ده اللون. purple glasses. purple glasses قلنا يعني ايه؟ نظارات بنفسجية. black black ده لون يعني ايه؟ اسود. وهات يعني طاقية. فاقول black hat. دي ايه؟ شنطة بني، يبقى اسمها ايه؟ brown. بني يعني ايه؟ brown bag. تمام. clothes يعني ايه؟ ملابس. لكن لو عايزة اقول واحد بس، ملبس واحد بس، هقول ايه؟ يعني اللي هو لابسه ده اقول ايه؟ cloth. ده جاكيت لونه ازرق، يبقى ازرق يعني ايه؟ blue jacket. دي لونها بامبا يعني ايه؟ pink. ودي دي حقيبة نسائية فاسمها ايه؟ handbag. فبقول pink handbag. شراب يعني ايه؟ sock. لو عايزة اقول فردتين من الشرابات هقول ايه؟ pair of socks. زي ما الولد ماسك هنا في ايده اهو، ماسك ايه؟ pair of socks. اوكي. he is holding. he قلنا he ليه؟ لان ده ولد، فالمذكر بنستخدم معاه he is لانه هو ولد واحد. he is holding يعني ايه؟ يمسك. holding. he is holding a pair يعني زوجين. a pair بتتكتب ازاي؟ pair. a pair of اللي هو of socks اللي هو زوجين من الجوارب. يبقى he is holding a pair of socks. هو لابس في رجله اسمها ايه بقى؟ الجزمة shoe. السيدة اللي لابسة جيبة بيضة. بيضة أبيض يعني ايه؟ white. والجيبة يعني ايه؟ skirt. فعايزة أقول جيبة بيضة يبقى ايه؟ white skirt. ساعة اليد اسمها ايه؟ watch. دي ساعة اليد. عايزة أقول ده اسمه ايه؟ ده اسمه بنطال. البنطال بيتقال عليه ايه؟ trousers. البريتش بيقولوا trousers، اما الامريكان بيقولوا pants. بتتكتب pants. واما باجي اقول عاوزة بنطال بقول زي السوكس بالظبط، بقول pair of trousers. هنا ده لونه ايه؟ ده لونه رمادي. فلون الرمادي بالانجليزي يعني ايه؟ gray. ممكن يتكتب GREY او يتكتب GRAY. فبقول gray trousers. قول ان انت عايز تسأل الراجل السيلزمان يعني البائع. salesman يعني الراجل البياع. عايز تسأله على ان انت عاوز بنطال جراي، هتقول ايه؟
please لو سمحت I want أنا عاوز I want a pair of trousers a pair of trousers. بعد كده ممكن أقول color برضو أقول a pair of gray trousers. يبقى please I want a pair of gray trousers. الراجل هنا ايه؟ هنا الراجل هنا غضبان فبقول عليه angry man angry man angry man. الطفل لابس هنا تيشيرت احمر فبقول ايه؟ red t-shirt red t-shirt red t-shirt. لابس جينز لونه ايه؟ اخضر يبقى green jeans green jeans green jeans. البلوزة اسمها ايه؟ هنا بلوزة صفرا فبقول yellow yellow yellow. وبلوزة يعني ايه؟ shirt yellow shirt yellow shirt. لو عايزة أقول اللي هو الدرس يعني الفستان أقول إيه؟ هو لونه برتقالي فأقول إيه؟ orange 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 يعني برتقالي. عايزة أقول بقى فستان برتقالي يبقى إيه؟ orange dress orange dress orange dress. أوكي let's talk يلا نتكلم. wow how many hats do you see؟ wow wow دي expression بتبين يا للمفاجأة. كم عدد القبعات التي تراها؟ كم عدد how many يعني كم عدد. hats قلنا يعني قبعات. do you see التي تراها. سايبلكوا ده تكتبوها في الكومنت below في الأسفل. اكتبوا كام طاقية شفتوها أو قبعة شفتوها في الصورة دي واكتبوها تحت. اوكي يبقى how many hats do you see in the picture؟ do you see هنا تمام. السؤال التاني what's your favorite color؟ what's your favorite color يعني ما لونك المفضل. لما جاوب على بيسألني ما لونك المفضل بقول بالعربي ايه؟ لوني المفضل. يبقى اقول ايه؟ لوني المفضل my دي أداة الملكية my favorite color ودي مفرد فاقول is ما بقولش are لان دي مفرد. my favorite color is مثلا بالنسبة لي my favorite color is blue. what clothes do you like to wear؟ what clothes do you like to wear؟ ما هي نوع الملابس اللي بتحب تلبسها؟ ممكن هجاوب اقول ايه لما يقول لي what do you like what clothes do you like يعني ايه اللي انت بتحبه. هجاوب على السؤال ده اقول ايه I like عشان ده عليا انا انا فبقول انا بحب يبقى I like to wear انا بحب البس I like to wear dresses او اقول jackets او اي حاجه بقى. I like to wear a blue jacket انا بحب البس جاكيت ازرق. I like to wear a yellow shirt بحب البس بلوزه صفراء. كل واحد منكم يقول انتوا بتحبوا تلبسوا ايه في الكومنتس below. وشكرا لاستماعكم.